السلام ومرحبا بكم في la chaîne Facile et rapide. اليوم حضرت عصير ديال الدلاح اولا الدليع رائع. يلا خرجت من الثلاجة، بغيتو تشوفوا الطريقة كيفاش، تبعوا الفيديو معايا. غنحتاجو مكعبات من الدلاح اللي زولت منهم العظم اللي كاين من الداخل ودرتهم في المجمد وغنخرجوهم باش نخدموا بهم. غنحتاج كاس كبير ديال الماء، معلقه كبيرة ديال السكر سنيده مع معلقه صغيرة ديال سكر الفانيلا وياغورت بنكهه الفانيلا. جميع المكونات غنوضعوها في الخلاط الكهربائي. كندخلوا العصير يبرد في الثلاجة ومن بعد نقدموه. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم شاركوا في القناة ديالي باش يوصلكم الجديد، وبالصحه والراحة.